ازيكم جميعا؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا بيكم على قناه بي مزه. هقول لكم النهارده ازاي اتخلصت خالص من التهاب الجيوب الانفيه اللي كان مبهدلني جدا. مبهدلني من ناحيه الصداع ووجع الودان وصعوبه التنفس من المناخير، فكنت دايما بتنفس من بقي عشان اريح مناخيري شويه واقلل الصداع وكتمه النفس اللي كانت بتحصل لي. ده غير طبعا قله النوم واحيانا وجود صوت شخير في النوم، اللي هو بقى ازاي كده وصلت للمرحله دي. فطبعا حاجه تضايق، وكنت لازم اتصرف واشوف حل. كان في ناس كتير بتفضل تقولي هي خلاص كده الجيوب ملهاش حل وهتفضلي كده طول عمرك، لحد ما قابلت الصراحه دكتوره صيدلانيه عسل جدا ولذيذه جميله، قالت لي ربنا يبارك لها، طبعا بدعي لها، قالت لي خدي جربي ده وادعي لي. وانا فعلا بدعي لها والله من ساعه ما جربته واتخلصت خالص من كل مشاكل الجيوب الانفيه. بصوا بقى، انتوا هتجيبوا البودر دي من الصيدليه في ده وبدايلها. اسمه الكلاين ووش، غسول قلوي او مسحوق قلوي هو او الكا مصر، هو مشهور اكتر اللي احنا عارفينه اكتر الكا مصر. تمام، فيا ده يا ده الاتنين موجودين، مكتوب عليه مسحوق قلوي او غسول قلوي. هو متعدد الاستخدامات، بس خلينا في استخدام الاول اللي هنقوله التهاب الجيوب الانفيه والتخلص من صوت الشخير اثناء النوم. هقول لكم ازاي، بس نقرا الروشته. بصوا هو مكتوب مستحضر فعال لتحضير غسول مائي قلوي يمتاز بتأثيره القابض الملطف، وله أيضا فاعلية مضادة للبكتيريا، ويستخدم كغسول للأنف والزور ليقلل من لزوجة المخاط، ويستخدم أيضا كدش مهبلي عندما تكون الإفرازات مهبلية حامضية وذات رائحة كريهة. دي برضو هنتكلم عليها امتى نستخدمه كغسول مهبلي، بس الأول نشوف موضوع الجيوب الأنفية بنستخدمه ازاي بقى. احنا بنجيب نص كوباية مية، مية يفضل انها مية فترة، ولو مية من حنفية عادي برضو يعني. وبناخد حوالي معلقة صغيرة من البودر، تمام، معلقة صغيرة ما كملش معلقة، تمام، ونقلبها كويس، ونكون محضرين سرنجة. هناخد بس السرنجة كده من غير الإبرة طبعا، تمام. بعد ما بنقلبه بنملى السرنجة ونبتدي بقى نحطه في فتحة المناخير، مرة في الفتحة دي ومرة في الفتحة دي، بتفضيه كده مرة من هنا ومرة من هنا، وهو بيخرج من الناحية التانية. حاولي يعني ما تبلعيهوش، بس حتى لو اتبلع خالص مفيش مشكلة يعني. فزي ما قلت هو متعدد الاستخدامات، مش بس للأنف، كمان بيخلصك من كل مشاكل الأنف. يعني هو روعة، ولو في صوت شخير بيروح، لو في التهابات وانتفاخات وتورم والوجع والصداع والبلاوي السوداء اللي بتحصل من التهاب الجيوب الأنفية، روعة بيضيعها خالص يعني. اعملي زي ما قلت، هتعملي المحلول كده من فتحتين، بيقلل جدا من لزوجة المخاط وبيقلل جدا من التورم اللي بيكون حاصل للشعيرات الدموية. الطريقة دي تعمليها مرة كل يوم لمدة اسبوع، وبعدين تريحي اسبوع وبعدين تعمليها تاني لمدة اسبوع، وهتلاقي كل مشاكل الجيوب الانفية البايخة اختفت خالص. بشرط طبعا لو انتي او لو في حالة وجود حساسية على الصدر او الرئة، بيفضل انك تستشيري دكتور. هو برضو مش هيقولك عليه اي مانع، لان هو ملوش موانع خالص، هو بس هيكتبلك معاه مضاد حيوي او كتفست او اي حاجة تساعد في ان ما يبقاش فيه حساسية، ما يزودش الحساسية معاكي. يعني لو انت ما عندكيش مشاكل على الرئة وبعدين حبيتي تاخديه خديه. لو عندك مشاكل وحساسية وكده، يفضل ان انت تستشيري دكتور يكتبلك معاه مضاد حيوي. على فكرة كمان المحلول ده مش بس للكبار، هو ينفع كمان للأطفال اللي دايما عندهم دور برد مستمر وخنفرة وصداع مستمر، روعة جدا. ويفضل من سن فوق ال5 سنين، وينفع كمان للحيوانات. يعني انت لو بتربي قطة او كلب او اي نوع حيوان عندك وبرضه حصل له التهاب، وتلاقيه مثلا مناخيره سايبة او يعني دايما تعبان برضه وعنده رشح وكده، وعملتيه وحطيتيه للحيوان ده في مناخيره، برضو هايل، برضو بيعمل نفس المفعول وبيريح جدا في النفس بقى في اثناء النوم وكده، وبيضيع الصداع وجميل جدا.
نيجي بقى لاستخدامه كتشطيف وكغسول مهبلي. هو ما بيستخدمش كتشطيف الا في حاله لما يكون الافرازات حامضيه، ودي انت مش بتعرفيها الا طبعا لما بتسالي دكتور او بتعرفيها من نفسك. مثلا لو في ريحه شديده وكده بتبقى فيه التهابات شديده، وبتعملي تشطيف بيه، بتفضيه كده في طبق فيه ميه، بتفضي الكيس وبتتشطفي بيه. جميل جدا، بيمنع اي روايح خالص يعني موجوده مهبليه وكده. وايه تاني، هو برضو مفيد جدا للمضمضة. يعني لو في اللوز دايما بتيجي برضو وفي ريحة وحشة او ريحة مش كويسة في الفم وكده، لو اتمضمضنا بيه برضو على نص كوباية مية وحطينا معلقة، برضو بيضيع اي ريحة وبيقلل جدا من الانتفاخ والالتهاب اللي بيحصل للحلق. لانه هو بيعمل على ايه، هو قابض للشعيرات الدمويه، فبيخليها بدل ما هي ملتهبه ومتورمه، هو بيعمل لها زي بيرجعها ورا، بيخليها بقى ايه تهدى وايه ما تحصلهاش تورم والتهاب. وروعه جدا في استخداماته، جميل. يا رب تكونوا استفدتم. لو حابين تفيدوا غيركم شيروا الفيديو، ولو عجبكم دوسوا لايك، وما تنسوش تتابعوا كل جديد على قناة بي مزة. من ان انتوا تفعلوا الجرس، دوسوا على الجرس، والاشتراك عن طريق الضغط على السبسكرايب او اشتراك. اشوفكم بخير، باي باي.